اكبر محمية ديال الطيور. غادي نشوفوا فيها مجموعة من الطيور اللي زوينة بزاف، غادي نشوفوا فيها البط، الاوز والدجاج والكريكر وبزاف ديال الطيور. غادي يعجبكم ال plan بزاف وغادي ترتاحوا الى تبعتوا هذا الفيديو. ما تنساش تخلي like وتدعي معنا شي دعوه ديال الخير، وجو تفرج في الفيديو بالصحة والراحة. بالمناسبة الدراري راه كاينين بزاف ديال الفيديوهات في la page معاذ طويلي، غير دخل وغادي يطلعوا لك الفيديوهات وتفرج مع راسك عاوتاني وبالصحه والراحة. وكان هذا هو الاخر ديال la vidéo. الى عجباتكم ما تنساوش ديروا like، ديروا commentaire اخر عاوتاني، وبارطاجيو la vidéo مع صحابكم. وبالصحه والراحة، راه كاينين بزاف ديال الفيديوهات في هاد la page، دخلوا تفرجوا مع راسكم. بالصحة والراحة.